مين اللي مطالع علي إشاعة إنه أنا اعتزلت التيك توك؟ مين هالكويس اللي مطالع علي هالإشاعة إنه أنا اعتزلت التيك توك؟ صار بيجي 1000 فيديو مارق علي، شاهد يمان نجار اعتزل التيك توك، شاهد هذا اللاعب الذي غادر بدون وداع، واغاني حزينة، لا وهذا اللي موتني، وهذا اللي عمل على اساس انه انا عامل حادث. ايش بكون علي؟ وين اعتزل؟ طولوا بالكم، انا لسه ما بلشت لاعتزل اصلا. لا اعتزل، انا حكيت انه اخر بس بهديك السنة، يعني أنا قلت صح إنه آخر بس، فعلا هو كان آخر بس بهديك السنة، وهذا أول بس بالسنة الجديدة، صح؟ بس مقطعين الفيديو مزبطينه وحاطين أغاني حزينة وموسيقى حزينة وبكوا العالم علي. حتى أنا يا زلمة تقطع قلبي وقت عم بشوف الفيديو، عم بقول والله يا حيف معقول اليمان يترك؟ قطعتوا لي قلبي. لا لا أنا موجود معكم، ما زال أنتم موجودين معي، فأنا دايما بتلاقوني معكم. أنا أصلا موضوع البثوث أنا من 2015 ببث يعني تقريبا يوميا، قطعت سنة ونص بعدين رجعت صرت أبث بالتيك توك. فموضوع البثوث أنا بالنسبة لي هو روتين يومي، يعني مو بس انه شغل او كذا، لا انا بالنسبة لي حدا بحب ال live بشكل عام. فانا هي حياتي، ويمكن اضل معكم لبما يصير عمري 50.